Le kyste hydatique ولا هذا الكيس المائي، حتى وهو ماهوش، ما نقولوش عليه ماذا مرض خطير، mais يعطي des complications وين تقدر تدي الانسان الى الوفاه، وهذا الانسان لازم يعرفوها. تاع le foie، c'est un kyste qui est très difficile parce que راهو يكبر يكبر، نقولوا 10 سنين هو يكبر باش يبان و diagnostic، parce que ما عنده لا سطر لا والو، راهو عنده le kyste asymptomatique، راهو يكبر يكبر، تصرا une rupture، يدير un état de choc، يموت. الجزائر خطات خطوة كبيرة من ناحية الوقايه، لانه العدد الان كي نشوفوا فيه ماهوش كبير، l'incidence ماهيش كبيرة بزاف، mais ما زلنا نسجلوا حالات، ولذلك حنايا ما زلنا نديروا ونعاودوا احترازات وقائيه، لانه بالوقايه نقدروا ما يكونش عندنا هذا الحالات، نزيدوا نقصوا اكثر.